نحب القراية برشا ونحب نبحث برشا. مش كل caractère يطلع عليه اللي هو باش يقرا droit. ننصح العباد اللي تحب تبحث و curieuse كيفي انا ولا curieux يمشيو. نبقى 15 سنة في ال droit، المهم نوصل position باهيه. والله droit احسن شعبه، احسن شعبه بالنسبة لي، نشجعكم برشا. شنو تقرا؟ نقرا droit في المنار campus. ايش رايك في ال droit كشعبه؟ droit حسيتها العوامل الاخرى برشا عباد يمشيو لها puisque هي فيها افاق، معناها que ce soit في ال public والا في ال privé. privé، اكثرية العباد التوانسة يمشيو privé حسيت. Bon، puisque خاطر وانت شنو تحب تكمل، privé ولا public؟ privé ان شاء الله، خاطر privé puisque فيه معناها القانون الجنائي والجزائي، وانا مغرومه بالاجرام، معناها نحب نبحث وكل. Puisque انا مازلت première année، مازلت نبحث معناها، اما حتى les profs TD معناها نصحوني بال privé خير وكل. باهي، شنو اكثر matière كنت تعجبك او بالاحرى تعجبك خاطر انت première؟ النظرية العامة للحق عند سي. مش ال semestre الثانية تقراوها؟ لا لا، الاولى. الاولى القانون ومن بعد الثانية الحق. لا لا، الحق والقانون في الاولى، تو نقراو الانظمة السياسية والاموال وكل. انتم لا. اي، مش كيف كيف، مش كيف. OK، donc ما زلت ان شاء الله نحب نبحث ونحب، معناها انا ما نحبش معناها juste نطلع titre كهو قاضيه ولا حاجه، معناها نطمح ما اعلى ان شاء الله. شنو هو الما اعلى؟ ماذا بيا نعمل دكتوراه، ماذا بيا نكون prof محاضرات، نحلم برشا، déjà optimiste على الاخر. اي، حاجة باهيه. باهي، احكي لنا على ال droit كشعبه، احكي لنا عليها، احكي لنا شنو الحاجات الباهيه، شنو الحاجات الخايبه، شنو هما الحاجات اللي معناتها اللي تخليك معناتها تكسب معناتها formation تخليك compétente. انا حسيت ال droit باللي نقراها، معناها انا معناها débutante، باللي نقراها معناها نحس روحي لازمني نعاود، معناها حاجة قريتها لازمني ديما. برشا يقول لك ال droit احفظ صب. لا لا، مش صحيح. انا déjà من الاول معناها في ال شو اسمه ال réo وكل شيء، احفظ صب، خوفوني، صعيبه، مشوار طويل، ما عندك وين توصل. Certainement ماهيش احفظ صب. في حين مش صحيح، مش صحيح. انا هوكا من الجيل الجديد، انا من الجيل الذهبي entre guillemets، اما quand même ما زالت معناها واحد كي يقرا فما يلقى معناها، فهمت؟ وبالنسبة لل droit كشعب ننصح بها معناها صاحباتي الاجيال الاصغر مني، خاطر انت في ال droit مش احفظ صب، انت تبحث، مطالبه تبحث. Certainement. اي، استاذنا نذير بن عمو يحبنا نبحثوا، ما نحب معناها مش juste احفظ cours وهو تشوف ال cours القدم معناها وكل. Donc هذه هي نصيحتي معناها اللي مازالوا صغار و les juristes اللي قدي، وان شاء الله معناها نكونوا قدوة نهار. ان شاء الله. ان شاء الله. انا نحب القراية برشا ونحب نبحث برشا. عادي، انا ما يقلقنيش نبقى 15 سنة في ال droit، المهم نوصل position باهيه و sociale. احكي لنا كيفاش قاعدة تخدم بالضبط، معناتها كيفاش ال méthode نتاع القراية نتاعك؟ انا méthode القراية، bon، نقرا نسهر في الليل، مانيش matinale الصباح، اما معناها عادي نبقاش انا 4 سوايع قرايه مثلا، المهم نلقى الفايدة وكهو. معناها نقرا المراجع القدم، نشرشي في الانترنت، ça va معناها. En plus ما زلت انا من الاول، ان شاء الله معناها حتى ال résultat ما زلت ما خرجتش، اما ان شاء الله معناها ان شاء الله نلقى نتيجة باهيه. اي، به، شو تقول للعباد باش تحببهم على ال droit، معناتها باش تحببهم باش يعملوا droit؟ Bon، انا مش كل caractère يطلع عليه اللي هو باش يقرا droit. ننصح العباد اللي تحب تبحث و curieuse كيفي انا ولا curieux يمشيو droit، خاطر احسن شعبه معناها انا نشوفها انا من ناحيتي، كل واحد وشعبته، احسن شعبه. Droit انا معناتها je confirme اللي هي احسن شعبه. انا نحبها برشا. نحب نشكر اختي برشا خاطر هي bonne في ال domaine وهي اللي حبتني فيها بصفة كبيرة معناها وكها. وان شاء الله يا ربي ننجحوا ان شاء الله للشباب. معناها انا قد ما تراني هكا شخصيتي نحب نقرا، quand même معناها واحد عنده ال vie privée نتاعو كل، اما نتمنى العباد معناها تكمل قرايتها. تو موضوع صغير بربي مادموازيل، احنا في les facs تحس اكثريتهم بنات، تو معناها ولت الانثى هي الاكثر من الاولاد، احنا في fac نا وفي l'amphi معناها spécialement. وانت هل ترى عيب هذا؟ لا، مش عيبه، معناها وينهم. معناها وين ما فماش des juristes للدرجه، خاطر قبل مثلا في العهد القديم تلقى قد قد مثلا. ما هو كان لاحظت انه شعبة ما هو احنا يجي نفسر لك احنا انت lettres à la base هكا ولا؟ جماعة ال lettres تحس يمشيوا لها اكثرية البنات، واللي هو sujet اخر نحكيو فيه مرة اخرى. donc automatiquement شكون يتوجه الاكثرية لل droit؟ هما جماعة ال lettres. جماعة ال lettres شكون اكثريه؟ البنات. donc هيك علاش droit على شكون متسميه؟ على البنات معناها. donc هيك علاش احنا مكثريتنا معناتها بنات، تلقى وفي les facs الكل، راهو في les facs الكل. معناها مش عيب، بالعكس. وكها والله droit احسن شعبه، احسن شعبه بالنسبة لي، نشجعكم برشا.